غالبا بما انك اختاريتي تتفرج في هذا la vidéo الا وعندك الرغبة تخدم على مستقبلك الدراسي والمهني. سلام، انا فاتن من مكتب خطوه. وفي هذا la vidéo غادي نشرح لك خطوة بخطوة علاش الدراسة في الصين هي من احسن القرارات اللي غادي تبدل لك مستقبلك. الصين تعتبر واحدة من احسن الدول في مجال التعليم والبحث العلمي. تكلفة الدراسة فيها رخيصة مقارنة مع الدول الاخرى، وكتقدر تحصل فيها على منح دراسية جزئية او كامله، وتختار اي تخصص بغيتي، واخا تكون عندك نقطة ديال الباك ما طالعاش بزاف. ودابا غادي تسول راسك كيفاش غادي نحصل على هذه المنحة وكيفاش غادي نختار التخصص اللي انا بغيت. هنا فين كيجي الدور ديال مكتب خطوه. كنمشيو معاك خطوة بخطوة على حساب النقطة ديالك وعلى حساب التخصص اللي انت باغي وكتحس براسك غادي تمشي فيه بعيد، وماشي التخصص اللي غادي يفرضوا عليك l'entourage ديالك، حيت مستقبلك متعلق بك انت ماشي بشخص اخر. اما بالنسبة للغة ديال الدراسة، فراك ماشي مجبور على انك تقرا سنة تحضيرية ديال اللغة الصينية كما كيقولوا بزاف ديال الناس، فبالعكس الدراسة متوفرة باللغة الانجليزيه، يكفي غير يكون عندك فيها مستوى مزيان. وبالطبع اذا كانت كتوفر عندك شهادة ديال اللغة، راه من الحوايج اللي كيعزوا الملف ديالك، وزيادة على الوقت اللي قدمتي فيه الملف ديالك. فبطبيعه الحال كما ذكرنا قبل، الصين وجهه دراسية اللي كيبغيوها بزاف ديال الطلبه، وهذا الشيء اللي كيخلي عليها المنافسة تكون طالعه. فاحنا غادي نختاروا معاك تخصص في الجامعة مزيانه ونحصلوا لك على احسن منحه ممكنة على حسب النقطة ديالك وحتى الامكانيات المادية ديالك، وغادي نوفروا لك السكن وغادي نعاونوك في كاع اجراءات الفيزا، وغنحجزوا معاك حتى تذكره الطيران، وغنبقاو معاك حتى تحط رجليك في الجامعة اللي انت مرتاح فيها ومستعد تحقق فيها الحلم ديالك. الدراسة في الصين هي خطوة باش تحقق حلمك وتصنع مستقبل، والحمد لله بفضل هذه الخبرة اللي اكتسبنا في هذا المجال قدرنا نساعدوا بزاف ديال الطلبة اللي كان عندهم هذا الحلم، وقدرنا نخليوهم يامنوا بلي كلشي كيبدا غير بخطوة. الخبرة ديال فريق مكتب خطوة غادي تكون كلها بين يديك باش تحقق حلمك وحلم والديك، وما تنساش كلشي كيبدا بخطوة.